السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذه اللي غادي نخدموا فيها ان شاء الله واحد لا نوسيون مهمه بزاف. دائما كتحط لنا في الامتحانات ديال البروبابيليتي، ما يمكنش ندوزو شي امتحان بلا ما نتلاقاو معها. بلا شك هاد لا نوسيون هي لا بروبابيليتي كونديسيونيل او الاحتمالات الشرطيه. هاد لا نوسيون فوندامونتال مهمه بزاف، كيركزوا عليها الاغلب ديال الاساتذه في الامتحانات ديالهم، وهي نوسيون كتخلق شويه المشاكل بالنسبه للطلبه، ولكن الا فهمناها من لا باز راه كونوا على يقين ما غادي نلقاو معها مازال حتى شي مشكل ان شاء الله، وغادي نتعاملوا مع جميع الانواع ديال التمارين اللي كتحط فيهم. اذا نشوفوا معايا لا ديفينيسيون ديال لي بروبابيليتي كونديسيونيل او لا الاحتمالات الشرطيه. كيقولوا لنا سوا اي بي دو زيفينمون. الوغ اول معلومه غنعرفها هو انه في هذا المفهوم ديال البروبابيليتي كونديسيونيل كيلعبوا عندي جوج لي زيفينمون، تما على الاقل كاينين جوج. ما يمكنش نهضر على بروبابيليتي كونديسيونيل وانا عندي غير ايفينمون واحد، غادي يديروها في البال. الوغ سوا اي بي دو زيفينمون دو اوميغا مزيان افيك بي دو بي ديفيرون دو زيرو. البروبابيليتي ديال بي هنايا تخالف الصفر. غنشوفوا علاش. المعقول شنو هو؟ لا بروبابيليتي كو ليفينمون ا سو رياليز، احتمال باش ان ليفينمون ا يتحقق، ساشون اللي كتعني علما، ساشون هي علما، ساشون كو ليفينمون بي اي رياليزي. الاحتمال باش يوقع ليا ليفينمون ا علما ان ليفينمون بي راه وقع. دونك داكشي علاش كنقول لكم بلي البروبابيليتي كونديسيونيل ضروري خص يلعبوا فيها جوج لي زيفينمون، واحد اللي هو ا بغيناه يوقع، وليفينمون الثاني اللي هو بي هو اللي غنسموه لا كونديسيون. داكشي علاش سميتها بروبابيليتي كونديسيونيل. عندي واحد لا كونديسيون، عندي واحد الشرط خاصو يتحقق، عاد نعرف شحال هو احتمال يتحقق ليا ليفينمون اللي كنقلب عليه. يعني ريكابيتولون، عندي جوج الحوايج، جوج لي زيفينمون اساسيين. ليفينمون ا هو هذاك اللي انا بغيتو يوقع، ليفينمون بي هي لا كونديسيون اللي خصها تكون. الوغ البروبابيليتي ديال الرياليزاسيون ديال ا ساشون كو بي اي رياليزي ايل سو نوت على هذا الشكل هذا، كتكتب على هذا الشكل هذا بي دو ا سلاش بي، وكتقرا بي ا ساشون بي. لا بروبابيليتي دو ا ساشون بي اللي كتساوي كذلك كنلقاوها في بعض المراجع بهذا الشكل هذا بي ا، وهنا كنكتبوا بي صغيره. راه هذه هي نيت، هذه هي لا بروبابيليتي دو ا ساشون بي. شكون هي لا كونديسيون؟ هي بي، اللي هي شنو؟ هي لا بروبابيليتي ديال ا انتر بي، سيتادير احتمال لانترسيكسيون ديالهم مقسوم على لا بروبابيليتي دو بي. وشكون هو بي؟ قلنا سي لا كونديسيون. داكشي علاش قلنا هنايا بي دو بي كيخصها تخالف الصفر باش ما نلقاش صفر في المقام. سي بون. الوغ نعاود، الاحتمال باش يوقع ليا ليفينمون ا علما ان ليفينمون بي وقع، هي الاحتمال ديال لانترسيكسيون ديالهم بجوج على الاحتمال ديال لا كونديسيون اللي هي بي. هنا قبل ما ندوز لي زيكزامبل باش نفهموا هذا الشيء مزيان، غادي نعطيكم جوج ديال لي رومارك مهمين. لا رومارك الاولى، دونك نكتبوا رومارك. دونك كاينين جوج. لا بروميير si A et B sont indépendants. Alors il كانوا عندي A و B جوج ديال لي زيفينمون اللي هما انديبوندون. تقدروا بيان سور ترجعوا لي فيديو الفايتين اللي شرحت فيهم لانديبوندونس ديال دو زيفينمون ولا ديال 3 زيفينمون، دونك غتلقاوهم في لا ديسكريبسيون لتحت. الوغ الا كانوا A و B سون انديبوندون، شحال غادي تسوى ليا بي ديال ا ساشون بي؟ الوغ باش نعرف شحال غادي تسوى غادي غير نطبق لا فورميل. شنو هي بي ا ساشون بي؟ هي بي ا انتر بي سور بي دو بي. وشحال كتسوى بي ا انتر بي في لوكا ديال ا اي بي سون انديبوندون؟ هادشي تقدروا تشوفوه في لي فيديو الفايتين. كنعرف باللي الا كان ا و بي سون انديبوندون، سيتادير بي ا انتر بي سي بي دو ا فوا بي دو بي. على شنو؟ على بي دو بي بيان سور. بيان سور هنا نقدر نختزل بي دو بي مع بي دو بي، كتبقى ليا بي دو ا. داكوغ. الوغ الا كانوا ا و بي سون انديبوندون، ديريكتومون بي دو ا ساشون بي راه هي نيت بي دو ا. باغ كونسيكونس حتى بي دو بي ساشون ا، شوفوا شنو غتعطينا الا قلبت هادو. هي بي دو بي انتر ا sur P ديال اش. شكون هي لا كونديسيون دابا هنا؟ سي A sur P دو A اللي كتساوي P دو B فوا P دو A. علاش؟ حيت ils sont indépendants على P دو A اللي كتساوي غتمشي P دو A مع P دو A كتبقى ليا P دو B. دونك هذه لا رومارك الاولى في الحاله فاش كيكونوا دو زيفينمون انديبوندون، اشنو كتكون لا بروبابيليتي كونديسيونيل ديالهم. دابا نشوف في الحاله فاش كيكونوا دو زيفينمون انكومباتيبل. حتى هاد لا نوسيون ديال لانكومباتيبيليتي راه غادي تلقاوها في لي فيديو تحت ديال هاد لا فيديو في لا ديسكريبسيون، غتلقاو لي ليان ديال كاع لي زيبيزود الفايتين. الوغ بي، هنا ندير اول حاجه سي ا
et B sont incompatibles. Alors, il est كانوا incompatibles شحال غادي تسوى ليا P de A sachant B. نطبق القاعدة عاوتاني. شنو هي P de A sachant B؟ هي P de A inter B elle P de B. وشحال كتسوى P de A inter B إلا كانوا A et B sont incompatibles؟ كتسوى ليا 0. داكور؟ دونك هادشي ديجا شفناه قبل. الوغ كتسوى 0 على P de B. شحال هي 0 على P de B؟ راه هي 0. الوغ ديريكتومون فيما تعرف deux événements ils sont incompatibles, directement la probabilité conditionnelle ديالهم ça donne 0. Donc بهاد لي remarques غادي ندوز دابا les exemples. غنبداو المثال الاول اللي غادي نخدموا فيه ان شاء الله لا probabilité conditionnelle باش نفهموها مزيان ونعطيكم واحد لا ميثود مهمه وسهله بزاف تقدروا تتعاملوا بها مع اي تمرين تحطط فيه لا probabilité conditionnelle وما تزقلوش دوك لي نوت اللي كيتحطوا فيه. اذا اختاريت اول اكزومبل يكون ان اكزومبل اللي هو سامبل باين غير باش تفهموا كبدايه لا نوسيون ديال لي بروبابيليتي كونديسيونيل ومن بعد غادي ندوزو لدوطخ اكزومبل اللي هما شويه نقدروا نسموهم ان بو كومبليكي وكيبغيو شويه ديال التفكير. الوغ شوفوا معايا هنايا في هذا ليكزومبل هذا شنو قالوا لنا فيه. ليكسبيريونس شنو هي؟ اون لونس ان دي دو 6 فاس اون سول فوا. دونك هاد ليكسبيريونس عقلتوا عليها راه ديجا دوزناها في لي فيديو اللي قبل عرفنا كيفاش نتعاملوا معها. كنرمي واحد لو دي واحد ان دي سيتادير واحد النرد مكعب فيه 6 الاوجه bien sûr de 6 faces هاد الاوجه مرقمه من 1 حتى ل 6 كارمي اون سول فوا bien sûr لو دي ليكيليبري ما مغشوش واحد النرد اللي متزن غير مغشوش. الوغ السؤال الاول قال لك calculer les probabilités des événements suivants. اول l'événement الاول A avoir un chiffre pair B avoir un chiffre divisible par 3. الوغ السؤال الثاني دابا نوصلوا ليه. اول حاجه قبل ما ندوز نحسب لي بروبابيليتي شنو كندير؟ كيخصني نحدد كاردينال اوميغا هو الاول دائما واخا ما يطلبوش. الوغ كاردينال اوميغا دونك هنايا باش تحدد كاردينال اوميغا عندكم جوج ديال لي ميثود. يا اما تستخدموا لا ميثود اناليتيك اللي خدمنا في الاول توتو لون ديال الشابيتر داناليز كومبيناتوار سيتادير ليفيكتيف شحال عندي الان شحال عندي بي واش اوردوني ولا لا واش افيك ريميز ولا لا ونخدم بلا فورميل. اولا نخدم بلا ميثود الثانيه اللي هي سهله ولكن غير في بعض الحالات بحال مثلا هذه الحاله اللي كتكون واضحه. انا غادي نرمي واحد لو دي فيه 6 الاوجه بغيت نعرف شحال من امكانيات تقدر تكون راه باينه 6 الامكانيات يا تلقى واحد يا تلقى جوج يا تلقى 3 4 5 او 6. علاش؟ حيت كنرميه مره واحده يعني غنلقى ان سول شيفر ديريكتومون عندي 6 ديال الامكانيات. كاردينال اوميغا هو 6 اللي بغى يحسبها راه غيحسبها كذلك غيشوف شحال هو الان شحال تاع ليفيكتيف توتال هو 6 شحال كناخذوا منه من مره هو واحد ديريكتومون واحد من 6 راه كتعطينا 6 دائما. الوغ هذا كاردينال اوميغا حطيناه ابار. دابا نشوف ليا لا بروبابيليتي ديال ليفينمون ا. الوغ لا بروبابيليتي دو ا شنو هي؟ هي كاردينال ديال ا sur كاردينال اوميغا اللي هي كاردينال ا شحال هو؟ ا شنو هو؟ سي افوار ان شيفر بير. شنو هما لي شيفر بير اللي نقدر نلقاهم من 1 حتى ل 6؟ نقدر نلقى 2 او 4 او 6. يعني شحال هما هادو؟ هما 3 ديريكتومون سي 3 على كاردينال اوميغا اللي هو 6. 3 على 6 بيان سور سي 1 sur 2. داكور؟ هذا pour la probabilité de A. Bien sûr, قالوا لنا حسب لنا la probabilité de B. Alors P de B, la même chose. P de B c'est cardinal ديال B sur cardinal oméga. اللي كتعطيني كاردينال بي شنو هو بي؟ سي افوار ان شيفر ديفيزيبل بار 3 الحصول على عدد قابل للقسمه على 3. شنو هما الامكانيات اللي غيقدروا يحققوا لي ليفينمون بي؟ نلقى عدد قابل للقسمه على 3. شنو هما هادو اللي قابلين للقسمه على 3 من 1 حتى ل 6؟ كاين 3 وكاين 6 سيتو هادو اللي كاينين. دونك ديريكتومون هي جوج حيت هما غير جوج على كاردينال اوميغا اللي هو 6 واحد جوج على 6 هي 1 على 3. ها حنا دابا جاوبنا على لي بروبابيليتي ديال ا ولي بروبابيليتي ديال بي. ندوز دابا لا كيسيون الثانيه واللي هي اللي مهمه. اما هاد لي دو كيسيون هادو غير تذكير وغابيل لي نوسيون دو كالكول بروبابيليتي وصافي. ولكن اللي كتهمنا دابا في هاد ليبيزود هي لا كيسيون الثانيه اللي كيقولوا لنا فيها quelle est la probabilité d'avoir un chiffre pair sachant qu'il est divisible par 3. Alors اول حاجه امتى كنعرف باللي راه عندي اون بروبابيليتي كونديسيونيل؟ غنعطيكم واحد لو مو كلي ديما غتلقاوه اللي هو هاد اللعيبه هادي ديال ساشون. ساشون اللي كتعني علما ان فين ما تشوف كاين شي حاجه ساشون كو شي حاجه اخرى كتعرف باللي عندك بروبابيليتي كونديسيونيل. كذلك ماشي بالضروره غير ساشون ممكن حتى سي. الا لقيتي سي مثلا سي
le chiffre est divisé par 3, quelle est la probabilité d'avoir un chiffre pair? حتى هذه probabilité conditionnelle، يعني ما تمشيوش نتوما تقولوا راه غير ساشون اللي كاينه بوحدها في العالم، لا، راه حتى سي الا كانت سي اون probabilité conditionnelle، يعني دو توت فاسون كيخصكم تفهموا لا كيستيون. الوغ هنايا عرفت باللي عندي ان probabilité conditionnelle، دابا غنعطيكم لا ميثود باش تخدموا، غادي نعطيكم بيان سور شفتوا نتوما اون ميثود في البروف ديالكم سواء في الكور ماجسترال ولا في التي دي، هنا غنعطيكم اون اوتر ميثود افيكاس سهله، حتى اللي عنده مشكل يعني في الفرونسي ولا كذا كيقدر يتجاوز هذاك المشكل بهاد لا ميثود ان شاء الله. الوغ قلنا باللي فاش كنعرف باللي عندي probabilité conditionnelle كنعرف باللي خاصني جوج ديال لي زيفينمون، خاصني واحد ليفينمون سميناه ا اللي هو اللي بغيناه يتحقق، وخاصني واحد ليفينمون سميناه بي اللي هو لا كونديسيون اللي كيخصها تكون تحققات. الوغ اول حاجه كنجي نديرها كنطابي شكون هو ا وشكون هو بي. الوغ غادي نجي دونك هذه ثانيا غادي ناخذ ليفينمون ا وغناخذ ليفينمون بي وكنحط لينونسي ديالهم، لينونسي الجمله ديالو باش غادي نعرف شكون ا شكون بي. سي من لا كيستيون، دابا قرا لا كيستيون وعرف شكون هو ليفينمون اللي بغيتيه يوقع وشكون هو ليفينمون اللي خصو يكون ديجا واقع. الوغ كيل اي لا probabilité d'avoir un chiffre pair sachant qu'il est divisé par 3. الوغ شنو اللي بغينا يوقع؟ واش بغيناه يكون بير ولا بغيناه يكون ديفيزي بار 3؟ بيان سور بغيناه يكون بير، علما ان اشنو شنو هي لا كونديسيون؟ انه يكون ديفيزيبل بار 3. ديريكتومون ليفينمون ا اللي بغيناه يوقع سي avoir un chiffre pair. هذا هو ليفينمون ا، راه ضروري هذا الترتيب، راه ديما ا ليفينمون ا هو داك ليفينمون اللي حنا بغيناه يوقع، ليفينمون بي هو داك ليفينمون اللي هو بمثابه كونديسيون شرط كيخصو يكون ديجا واقع. الوغ هنايا ليفينمون ا سي افوار ان شيفر بير. ليفينمون بي شنو هي لا كونديسيون دابا اللي كيخصها توقع؟ هو انه يكون ديفيزيبل بار 3. علاش؟ حيت قال لك ساشون علما انه قابل للقسم على 3. الوغ بي سي ديفيزيبل بار 3. مزيان، ملي كنحط هاد لي دو زيفينمون هذا هو الحجر الاساس، بحال غتدشن شي حاجه هذا هو الحجر الاساس. من بعد كتبدا تبني شويه بشويه. الوغ ديريكتومون بي حنا كنقلبوا على شنو؟ بي دو ا ساشون بي، ماشي بي دو بي ساشون ا، بي دو ا ساشون بي هي شنو؟ هي بي دو ا انتر بي. دابا كتطبق القاعده مباشره على بي دو بي كتساوي فوالا. هنا غادي نطيحوا كيفاش غادي نحسبوا بي دو ا انتر بي. هاد البروبابيليتي د الانترسيكسيون كي غنديروا نحسبوها توت سامبلومون الانترسيكسيون ديالهم بجوج، راه ما كايناش شي قاعده باش تحسبها، كتحسبها كتفورمي لينونسي وكتقلب عليها في التمرين. شنو هي الانترسيكسيون ا انتر بي؟ الا عقلتوا ا انتر بي الانترسيكسيون ديال دو ايفينمون سي ليفينمون فاش كيتحققوا بجوج او ميم طون. A inter B هي A et B. شنو هو A؟ هو un chiffre pair و B un chiffre divisé par 3. يعني A inter B هي A et B، c'est-à-dire un chiffre pair et divisible par 3. وكتحط لينونسي ديالها هنا. A inter B هي شنو؟ chiffre pair et كلشي على هاد A divisible par 3. فوالا. دابا شنو كيبقى لك؟ غير تحسب البروبابيليتي ديال كل وحده فيهم وتعوض وغتلقى الجواب. دونك غادي تساوي ليا نفيكسيو بعدا هاد بي دو بي لانها سهله. بي لا بروبابيليتي ديال بي شكون هو بي؟ دي شيفر ديفيزيبل بار 3. هنايا اوغوزمون حنا ديجا حسبنا افوار ان شيفر ديفيزيبل بار 3، ديجا حنا حسبنا هاد ليفينمون. شحال لقينا فيه هذا؟ شحال لقينا البروبابيليتي ديالو؟ هي 1 على 3. دونك هذا راه كيساوي 1 على 3. واضح؟ دابا كنشوف بي دو ا انتر بي، هذا ما فاتش لنا حسبنا، هذا كيخصو عاوتاني يتحسب. شنو هو ا انتر بي؟ شيفر بير اي ديفيزيبل بار 3. كنجي لهنا كنقول بي دو ا انتر بي غيكون هو كاردينال ا انتر بي على كاردينال اوميغا. ايفينمون عادي جدا. كاردينال اوميغا معروف هو 6. شحال هو كاردينال ا انتر بي؟ شنو هو ا انتر بي؟ شيفر يكون بير ويكون ديفيزي بار 3. شكون هما هاد لي شيفر اللي راهم بير او ديفيزي بار 3 زوجيين وقابلين للقسم على 3؟ كاين غير واحد اللي هو شكون؟ هو 6. يعني ديريكتومون الكاردينال ديال هاد ليفينمون راه هو واحد، حيت كاين غير واحد. ديريكتومون حنا عرفنا باللي بي دو انتر بي كتساوي ليا 1 على 6. كنقاد هاد الحساب 1 على 6 فوا 3 على 1 كتساوي، دونك غنكتب دابا الجواب النهائي هنا بي دو ا ساشون بي غادي تعطيني 3 على 6 اللي هي 1 على
جوج وهكا كنكون جاوبت على لا probabilité conditionnelle وبالضبط على la probabilité d'avoir un chiffre pair sachant qu'il est divisible par 3. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا ميثود هادي باش كنتعاملوا مع لي probabilités conditionnelles. غندوزو ليكزومبل الثاني باش نتمكنوا منها اكثر. Alors voyons le deuxième exemple اللي هو un exemple de probabilité avec pourcentage وداخله فيها la probabilité conditionnelle ونتمنى تنتبهوا معايا مزيان لهذا ليكزومبل هذا لانه كيف ما غتشوفوا في الامتحانات ديال السنوات الماضيه ديال الاساتذه ديالكم ولا ديال الاساتذه اخرين غتلقاو باللي هذا النوع ديال الامثله ديال التمارين راه كيركزوا عليهم بزاف. الوغ شنو كيقول لنا في هذا ليكزومبل هذا اللي سبق لينا شفناه في لا فيديو بريسيدونت ليبيزود بريسيدونت اللي هضرنا فيها على لا probabilité avec les pourcentages. Alors une entreprise fabrique des pièces avec deux machines. واحد l'entreprise كتصنع لنا دي بيس كتعتمد في الصنع ديالها على جوج لي ماشين. La machine M1 fabrique 40% des pièces. La machine M2 fabrique le reste. Parmi les pièces fabriquées par M1 من بين هذوك اللي كتصنع لنا M1 5% sont défectueuses. يعني 5% فيهم خاسرين او de mauvaise qualité. Et parmi ceux de M2 10% sont défectueuses. وبالنسبه لهذوك اللي كتصنع لنا M2 10% ديالهم ils sont défectueuses. On choisit une pièce au hasard. كنختاروا واحد لا بيس من l'entreprise كامله من كاع داكشي اللي كتصنع لنا l'entreprise. السؤال الاول quelle est la probabilité que cette pièce ou bien que la pièce choisie soit fabriquée par M1. شحال هو احتمال ان ديك البياسه اللي اختاريناها تكون جايه من M1. السؤال الثاني quelle est la probabilité que la pièce soit défectueuse. شحال هو احتمال ان ان ديك لا بيس اللي اختاريناها تكون خاسره. السؤال ثلاثه sachant que la pièce choisie est fabriquée par M1, quelle est la probabilité qu'elle soit défectueuse? Bien sûr, probabilité conditionnelle باينة, voilà, donc sachant. سؤال 4, sachant que la pièce est défectueuse, quelle est la probabilité qu'elle soit fabriquée par M1? Aussi une probabilité conditionnelle. Alors, إلا عقلتوا كيفاش كنتعامل مع التمارين البورسونتاج أسهل طريقة تتعاملوا بها مع التمارين سي لاربر نقدروا نسموها لاربر دو probabilité ولا شيماتيزي لي دوني مثل لي لي دوني ديال التمرين في ان شيما. ديما فاش كيكون ليكزارسيس بورسونتاج فيه فئات وكل فئه كتنقسم لفئه واحده اخرى كندير ان شيما اللي هو بسيط بزاف انتبهوا معايا. دونك غادي ندير هنايا سوليسيون. الوغ هنايا عندي لونسومبل اللي كبير بزاف ou bien l'ensemble global شكون هو سي لونتربريز دونك غنسميه او. شحال كتصنع ليا هاد لونتربريز واش 40 ولا 50% ولا شحال كتصنع 100% كتصنع كلشي دونك 100% ديال لا بوبولاسيون بيان ديال ليفيكتيف. هاد 100% علاش كتنقسم بالاساس من الدرجه الاولى كتنقسم لجوج لي بارتي اللي هما لا ماشين M1 ولا ماشين M2 دونك هادي غنسميها M1 وهادي غنسميها M2. شحال كتصنع ليا M1 قالوها لنا هنايا دونك M1 فابريك 40% كتصنع 40%. وشحال كتصنع لنا M2 بلوتو دونك هنا M2 شحال كتصنع M2 دونك M2 فوالا فابريك لو ريست. لو ريست انت خصك تستنتج الى M1 كتصنع 40% شحال بقات 60% كتصنعها M2. مزيان. دابا عاوتاني في الدرجه الثانيه هاد M1 علاش كتنقسم لجوج فئات ديفيكتيوز وماشي ديفيكتيوز يعني كتنقسم نسموهم حنايا دي واحد. علاش دي واحد حيت ديفيكتيوز ديال لا ماشين واحد وهنايا غادي يكون دي واحد باغ يعني ماشي ديفيكتيوز حيت لي بياس فيهم لي ديفيكتيوز وفيهم لي ماشي ديفيكتيوز. ديفيكتيوز سميناها دي يعني ماشي ديفيكتيوز هي دي باغ ولكن كنأكد واش ديال واحد ولا ديال جوج. الوغ شحال هما لي ديفيكتيوز ديال لا ماشين M1 شحال هما قال لك هنايا parmi les pièces fabriquées par M1 5% sont défectueuses يعني عندي هنا 5%. وشحال بقى ماشي ديفيكتيوز راه باينه الا 5% خاسرين شحال بقى خدامين بقات 95%. دوز دابا لا ماشين M2 شحال فيها ديفيكتيوز دونك parmi ceux voilà ceux de M2 10%. alors 10% ديال M2 ils sont défectueux دونك غنسميها دي جوج ديفيكتيوز لا ماشين جوج 10%. alors شحال بقى ماشي ديفيكتيوز يعني دي جوج باغ 10% خاسره شحال بقات من حاجه خدامه بقات 90%. داكور دونك هذا حساب ديال التحضيري بون ماشي ديال التحضيري بيان سور دونك نقولوا ديال الكوليج. الوغ هذا هو لو شيما ديال هاد لي دوني هادو دونك اون فوا كتقاد لو شيما تقدر تستغني على لي دوني صافي ما نقدر هذا نسمح فيه دونك بيان سور غادي خصني نمسحو باش انني نستغل ليسباس ديالو باش نجاوب على لي كيستيون اللي تحطوا لينا هنايا. دونك هنا اهم حاجه هو اننا مثلنا هاد لي دوني في ان شيما وهذه خطوه مهمه
وكتنفع بزاف، ولكن رد البال لا تمشي تغلط في شي حاجه هنايا، الا غلطتي في شي حاجه هنا راه كلشي داكشي مشى للرواس. الوغ من بعد ما مثلنا هاد لي دوني ديالنا كندوز ديريكتومون باش نجاوب على لي كيستيون اللي عندي هنايا. وما تنساوش شنو قلنا على الكالكول دو بروبابيليتي في لوكا ديال لي بورسونتاج، ما كنحسبوش كاردينال اوميغا، فاش كناخذ واحد من البورسونتاج البروبابيليتي هو اللي داك البورسونتاج وكنحولو لا فيرغول. الوغ نبدا بالسؤال الاول. الوغ اولا قالوا لنا quelle est la probabilité que la pièce choisie soit fabriquée par M1. يعني كنقلب على la probabilité ديال M1 tout simplement. بغيت la pièce تكون جايه من M1، يعني جايه من شكون؟ جايه من 40% tout simplement. دونك كتساوي ديريكتومون 40%. شحال هي 40%؟ هي 40% هي 0.4. دونك ديريكتومون la probabilité ديال ان la pièce تكون جايه من M1 هو 0.4. شفتوا الحساب شحال ساهل؟ لو كان ديال البورسونتاج راه زوين وساهل بزاف. دوز دابا quelle est la probabilité que la pièce soit défectueuse. دونك هذا السؤال الثاني كنقلب على ان لا بيس تكون ديفيكتيوز، ولكن اتونسيون واش قالوا لنا ديفيكتيوز ديال اش من ماشين؟ نو، قال لك ديفيكتيوز وصافي، سيتادير فيها ديال لا ماشين 1 وفيها ديال لا ماشين 2. يعني ديفيكتيوز غادي تكون يا اما ديال دي 1 يا اما ديال دي 2. او وشنا هي او؟ هي بلس. دونك بي ديال دي هي بي ديال دي 1 بلس بي ديال دي 2. ورانا دابا نشوفوا كيفاش غنحسبوا بي ديال دي 1. دونك بلاتي مسحنا. الوغ لا بروبابيليتي ديال دي 1 احتمال نجيب وحده من دي 1، يعني تجيب وحده من اش؟ من 5%، ولكن بلاتي 5% ديال شكون؟ ديال 40%، حيت راه هنا كاينين دوطخ كاتيجوري، كاينه لا ماشين ام 1 وكاينه لا ماشين ام 2. دونك ردوا البال لهاد لو بوين، بغيت وحده من 5%، ولكن 5% ديال شكون؟ ديال 40%، سيتادير كتساوي 5% ديال 40%. دابا هذه يلاه ديال دي 1 زائد ديال دي 2، يعني بغيت لا بيس تكون جاياني من دي 2. شكون هما دي 2؟ هما 10%، يعني بغيت وحده من 10%، ولكن 10% ديال من؟ 10% ديال 60%. دونك زائد 10% ديال 60% كتساوي تحويل. دابا كيفاش كتحسب هذا الشيء هذا؟ 0.05 مضروبه في 0.4، غير كتحول وكدير الضرب، زائد 0.1 مضروبه في 0.6. نحسبوا هذا الشيء شحال يعطينا. الوغ 0.05 fois 0.4 plus 0.1 fois 0.6 ce qui donne 0.08. داكوغ، وهذا هو الجواب ديال لا كيستيون الثانيه ديال ان لا بيس تكون ديفيكتيوز. الوغ دابا ندوزو لي كيستيون اللي كيهمونا واللي هما ديال لا بروبابيليتي كونديسيونيل. هاد لي كيستيون هادو غير تسخينات وصافي. الوغ دابا ندوز لا بروبابيليتي كونديسيونيل، يلا انتبهوا معايا. الوغ قالوا لينا sachant que la pièce choisie est fabriquée par M1, quelle est la probabilité qu'elle soit défectueuse. Alors نفس عاوتاني نفس الخدمه، مني كنعرف بلي عندي probability conditionnelle كيخصني نختار جوج لي زيفيرمون ونحطهم قدامي نشوف فيهم. واحد هو ليفيرمون اللي كنقلب عليه وكنسموه ا، والاخر هو ديك لا كونديسيون اللي كيخصها تكون تحققات وكنسموها بي. الوغ غادي نحط هنايا جوج ديال لي زيفيرمون، غادي نبدا نرقم السؤال 3. غيخصني جوج لي زيفيرمون، غيخصني ليفيرمون ا وليفيرمون بي. ليفينمون ا هو هذاك اللي انا بغيتو يوقع، ليفينمون بي هو الشرط. شنو هو الشرط؟ نبداو هنايا بالشرط. شنو هو الشرط هنا؟ شنو هو الحاجه اللي كيخصها تكون وقعات؟ راه باينه، ساشون كو لا بيس شوازي اي فابريكي باغ ام 1، علما ان القطعه المختاره مصنوعه من ام 1. دونك هذاك هو الشرط. شنو غادي ندير هنايا؟ الشرط بي، حيت راه قلنا الشرط هو بي، سميناه فابريكي باغ M1، هذا هو الشرط. مزيان. و A ليفينمون اللي انا كنقلب عليه شنو هو؟ ديريكتومون غنقلب عليه كيلي لا بروبابيليتي كيل سوا ديفيكتيوز، يعني انا بغيتو يكون ديفيكتيوز. دونك غادي نكتب لا بيس اي ديفيكتيوز. اي فوالا. ابخي علاش كنقلب انايا؟ كنقلب على بي ديال A ساشون بي اللي هي بي ديال A انتر بي اللي على بي دو بي. دابا غيخصني نحسب كل وحده فيهم، شحال هي بي دو بي نحطها هنا و بي د لانترسيكسيون نحطها هنا. فوالا، طالما عندي لانترسيكسيون كيخصني نفورمي لي نونسي. شكون هو ا انتر بي؟ نفس الخدمه عاوتاني، ا انتر بي دو بوين سي كي. ا انتر بي يعني ا اي بي، لانترسيكسيون هي اي. الوغ ا اي بي سيتادير لا بيس la pièce défectueuse est fabriquée par M1 ou la pièce fabriquée par M1 est défectueuse. Donc directement A inter B هي fabriquée par M1 M1 et
défectueuse. دونك هذا هو A inter B. D'accord. Alors هنا كنجيو كنحسبوا كل وحده بوحديتها. Alors نبدا P de B لانها جاهزه. P de B شكون هو B فابريكي باغ M1. شحال هو احتمال ان لا بيس تكون فابريكي باغ M1؟ واش ديجا جاوبنا عليه بهذا التمرين؟ وي ها هو. لا probabilité ديال M1 هو 0.4. دونك حطها هنا 0.4. دونك كتبها بالنوار سي ميو. داكوغ هو 0.4 مزيان. بي دو ا انتر بي واش عندي ديجا؟ نو ما عنديش، غير خصني نعاود نحسبو ولا نستنتجو واحد فيهم. الوغ بي دو ا انتر بي شنو هو ا انتر بي؟ هو ان لا بيس تكون فابريكي باغ ام ا اي ديفيكتيوز. رجع للشيما قلب على هادوك اللي هما فابريكي باغ ام ا اي ديفيكتيوز. شكون هما؟ شكون هادو اللي مصنوعين من ام ا وديفيكتيوز في نفس الوقت؟ باينين هما هادو اللي هما شحال 5%، ولكن 5% ديال شكون؟ ديال 40%. الوغ غادي نكتب كتساوي 5% ديال 40%، ما ننساهاش، اللي هي 0.05 فوا 0.4 اللي غتعطينا دونك 0.05 فوا 0.4 سكي دون 0.02. الوغ بي دو ا انتر بي هي 0.02. دابا كتبقى لي غير نقسم هذه على هذه. الوغ 0.02 نقسم على 0.4 كتعطينا 0.05 وهذا هو الجواب ديال السؤال 3 ديال sachant que la pièce est fabriquée par M1 quelle est la probabilité qu'elle soit défectueuse. ندوز دابا لا كيستيون الرابعه. دونك لا كيستيون الرابعه حتى هي probabilité conditionnelle، غير مبدله فيها شي حاجه بلوتو قالبين لينا هاد الخدمه هذه. قال لك sachant que la pièce est défectueuse quelle est la probabilité qu'elle soit fabriquée par M1. هنا دابا شنو تقلبات لا كونديسيون مع ليفينمون اللي بغينا يتحقق. الوغ غادي نعاودوا نفس الخدمه. غادي دونك هنا هذا هو واضح، ترجعوا ليه ابخي الا بغيتو تنقلوه عاوتاني. دونك غنمسحوا دابا probabilité conditionnelle كنحط جوج لي زيفينمون. دونك هذا السؤال 4 داكوغ. الوغ السؤال 4 كنحط جوج لي زيفينمون A et B. ديما B هي لا كونديسيون، هي داكشي اللي بغيتو انا يكون ديجا تحقق. شنو هي لا كونديسيون هنايا؟ sachant que la pièce est défectueuse. هذه هي لا كونديسيون ان لا بيس تكون ديفيكتيوز. باش عرفنا؟ حيت قال لك علما انها ديفيكتيوز. دونك هنايا غنكتب بيس ديفيكتيوز. شنو هو ليفينمون اللي بغيتو يتحقق؟ Quelle est la probabilité qu'elle soit fabriquée par M1. هو شحال هو احتمال انها تكون مصنوعه من M1؟ يعني ليفينمون اللي بغيتو هو تكون fabriquée par M1. مزيان. الوغ هنا عاوتاني نفس الخدمه، كنقلب على P ديال A sachant B اللي هي P de A inter B على P de B. C'est une probabilité conditionnelle. كتساوي غير خصني عاوتاني P de A inter B. الوغ P بلوتو نقاد بعدا لينونسي A inter B اللي هو شنو هو A inter B؟ هي A et B، يعني لا بيس تكون fabriquée par M1 et défectueuse bien sûr. هذا هو A inter B. شحال كتسوى لا probabilité de l'intersection ديالو P de A inter B تكون fabriquée par M1 ou défectueuse. شكون هما هادو اللي fabriqués par M1 ou défectueuse؟ نفس الجواب، هما هادو 5%. 5% ديال من؟ ديال 40%. دونك 5% ديال 40%. دونك هذا ديجا جاوبنا عليه ياك. دونك غادي نحسبها ديريكتومون. دونك 0.05 fois 0.4 ce qui donne 0.02. الوغ هنا الفوق شنو غتكون؟ غتكون 0.02. لتحت شنو غادي يكون؟ سي بي دو بي. وشكون هو بي؟ هو ان لا بيس تكون ديفيكتيوز. شكون هما لي ديفيكتيوز؟ كاين ديفيكتيوز من لا ماشين واحد ومن لا ماشين جوج. هذا اوغوزمون ديجا حسبناه. ها هو بي ديال لا بيس تكون ديفيكتيوز. شحال لقينا فيه؟ 0.08. داكوغ. هاد بي دو بي اللي هو لا بيس تكون ديفيكتيوز راه هو السؤال الثاني، راه ديجا حسبناه، هي 0.08. دونك نحسبوا دابا شحال كيعطينا الريزولتا مقسومه على 0.08 ايكال 0.25.
وهذا هو الجواب ديال لا كيستيون اللي متعلقه بالبروبابيليتي كونديسيونيل لا كيستيون 4. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا لا نوسيون ديال البروبابيليتي كونديسيونيل من هاد جوج ديال لي زيكزامبل في مختلف الحالات. الحاله فاش كتكون عندي بروبابيليتي عاديه، الحاله فاش كتكون عندي بروبابيليتي معطيه اون بورسونتاج. الوغ موعدنا ان شاء الله في لو ترويزيام شابيتر اللي هو الفاريابل الياتوار من بعد هاد لا فيديو. من هنا لتما خليتكم في امان الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.